تقنية الطباعة لفين حتوصل، وموضوع ال 3D printing هذا من أهم التقنيات اللي حتغير حياتنا في السنوات القادمة. أبعاد ال 3D printing ما لها حدود، يعني صورنا مثلا في الإمارات مكتب، إيش تتوقعوا يميزه؟ هذا مكتب مطبوع، يعني تم بناؤه عن طريق طابعة 3D. في كم تتوقعوا؟ في 17 يوم فقط. مزايا كثير لل 3D printing، مو فقط السرعة في البناء ولكن التكلفة كمان أقل، العمالة أقل، القدرة على التصميم بميلان كده زي الكيرفز هذه، أي شيء الواحد ممكن يتخيله ممكن يصممه، أسهل بكثير من البناء العادي. مو بس المباني 3D printed، أشياء مرة كثير نشوفها جوا that can be 3D printed. تخيلوا إنه كل الأشياء اللي على المكتب ده مطبوعة في 3D printer. حوض الزرع، حقة الأقلام، الكوباية، الكاب هولدر، الحافظة حقة الكروت، القلم، البرواز، الساعة، حتى لدرجة ممكن الواحد يطبع كي تشينز، وكمان إذا جاع ممكن يطبع جيلي بينز. ما دقتها بس حنشوف دحين. جيلي بينز مطبوعة 3D printed. لا والله طيبة 3D printed. تخيل كده عندك عزيمة في البيت ونقص عليك فناجين قهوة، إيش ممكن تسوي؟ ممكن تطبع فنجان قهوة من ال 3D printer حقتك اللي في البيت بكل بساطة. كل عزومة وانتوا بخير. يا أهلا وسهلا. طبعا مرة أخرى التقنية الآن بطيئة، احنا سرعنا لكم هي عشان لا تحسبوا أنه هي كده، يعني هي شوية بطيئة، بتاخذ يمكن كذا ساعة علشان ينطبع، ولكن أيضا لأنها في بداياتها، ولكن قريبا زي أي تقنية بتبدأ صغيرة وبعدين بعد كم سنة فجأة تلاقي كل واحد مننا في البيت حيصير زي ما هو عنده طابعة للورق، حيصير عنده طابعة 3D يقدر يطبع فيها الأشياء اللي شفناها. تخيلوا هذا المستقبل. من أهم مزايا ال 3D printing السبيشاليزيشن أو التخصيص، أنك تقدر تطبع أي شيء تقدر تتخيله، حتى إذا تبغى تطبع نفسك. هذه لو تبغى تسويها من 30-40 سنة كان موضوع جدا مكلف جدا معقد، حتى حمدته ممكن تطبعه يده مقطوشة بس كده من الشحن. مستقبل السكن، تخيلوا أنه في يوم من الأيام إحنا بعد 15 سنوات الواحد مننا حيطبع بيته خلال 48 ساعة بتكلفة جدا أقل، بيت مجهز. وهذا يعتبر أول بيت في الشرق الأوسط تم طباعته في المملكة العربية السعودية، وشارك من ضمن الفريق اللي اشتغلوا على المكاين والطباعة فريق سعودي. ما شاء الله. فهذا 3D printed house. نعم. بيت مطبوع. بيت مطبوع. أوكي، كم أخذ وقت مثلا؟ كان حوالي 26 ساعة. يا سلام. نعم. وانتهينا. أبغاك تتخيل إنه الأرض الفاضية هذه في طابعة ممكن تمشي تطبع البيت الأول، تمشي تطبع البيت الثاني، تمشي تطبع البيت الثالث. هتسألوا ليه طيب مو كل البيوت تنطبع؟ لسه التقنية موجودة، في تحديات، ولكن قريبا تخيلوا كده معايا، قريبا في البيوت حتصير تنطبع. هذا كرسي مطبوع. اسمنت يعني هذا. اوف هذا ما يشيله الا كريم. ما يتشال ده؟ طب تفضل بما انه يعني طيب. نستغل تخيل الموضوع يعني. ابغاك تتخيل في كورنيش جدة الجديد. اوكي. تخيل الطابعة ماشية وعلى الكورنيش وامتداد الكورنيش تطبع كراسي. يا سلام. كل كرسي ياخذ طباعة يمكن نص ساعة وينشف في 6 ساعات. طق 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 طق. سويت لك 1000 كرسي. سويت لك 1000 كرسي على الكورنيش. هذا مجرد نوع واحد من الاستخدام. أنا مرة سعيد إحنا جدا، لأنه أنا مؤمن جدا، أنا من المتفائلين بأن التكنولوجيا ممكن يكون لها دور كبير جدا في تسريع عملية التحسين في العالم العربي كله، يعني إذا استخدمت بالشكل المناسب، وأنها ما هي مجرد رفاهية، هي موجودة فعلا لحل مشاكل الإنسان بشكل عام، مشاكل الصحية، مشاكل السكن. فأنا مرة سعيد أنه تقنية زي دي لسه في بداياتها وموجودة يعني عندنا هنا في السعودية، بحيث أنه لما تصير جاهزة للاستخدام الفعلي وتفيد البشرية نكون إحنا جاهزين، وإن شاء الله من أوائل من ينفذها يعني. أكيد. فمرة شيء يفرح يعني. أكيد بلا شك. إحسانات كثيرات. صحيح. من كل مكان. من كل مكان. حضر. الله يسلمك. الله يفتح عليك. تقنية مرة